سيفكي. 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 انت بتعرفه منيح لأبوك، ما بدك مين يقلك عليه، يعني بدك تتحمله شو ما حكى، هذا أبوك بالنهاية. انت بتعرف انه ما بيقدر يعبر لك عن مشاعره بوضوح. لو سمحت لا تعصب إذا حكى له كلمة هيك ولا هيك، ولا تاخد على خاطرك. ايه؟ هو ما متوقع جيتك، لهيك رح يتفاجأ بس يشوفك، تمام؟ شو ما عمل ما عاد يزعلني. سيفكي، سيفكي وينك؟ ناوليني حبل. شكله جاي سقعة، وهدول ما بيتحملوا البرد. شو رأيك نزرعهم بحواض ونفوتهم لجوا؟ أه؟ بس والله يمكن يزعلوا إذا شلناهم من محلهم. طيب شو بدي أعمل لهم؟ شو رأيك لفهم بنايلون واتركهم برا هون؟ مو أحسن؟ ايه معك حق، رح يزعلوا كتير، بيزعلوا إذا شلتهم من محلهم. شو ما رح تقلي أهلا وسهلا؟ عارف؟ يا ريتك شفت إيلين شو عملت. سيفكي فوتي لجوا. بس عارف، فوتي لجوا. بدك يعني رح فيك وانت ما اعطيتني فرصة لحتى اقول لك الله معك؟ بوقتها تقلعت، كيف بدك يعني اجي ودعك بابا؟ معبية براسك مزبوط؟ شفت كل شي بعيوني، كنت واعي وكل شي صار قدامي.